والعدل صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أستغفر الله إن الله غفور رحيم أستغفر الله في كل ذنب وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا أنت وإن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين أي السجنين أي الله أشهد الصلاة عليكم أي الله كيف تريد مع محمد وأنصار سبحان الله أمركم الله أشهد أن لا تؤمنوا بالله المسلمين أي الله متدرج الشعب وزامن الفجر أراكم بكل إلا بعد من الصلاة والسلام عليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
لله رب العالمين وعلى صراط سيدنا إن الموت لا إله إلا الله محمد رسول الله